صغيرة ورغم هيك قبل فيني. عن شو عم تحكي انتي؟ سر شو؟ أنا يو شبكي؟ شو في؟ ووشتيني احكي. أنا قلت لها لازم رد تقول له لخالد. إنه أنا صلعة. شلون هيك بتعمل من ورا ظهري يا ايوب؟ شلون؟ أنا كنت بدي أقتل خاتون لحتى سكت الناس اللي قايمة لايمة بسيرتنا، وخصت نص بعد قصة الزعامة. وهلا حليتها يعني حضرتك؟ ها؟ حليتها؟ ولك أنت فتحت علينا باب ما عاد يتسكر بنوب. ولك أنا طول حياتي ما بقبل تنهدر نقطة دم وحدة إذا بيملكوني الدنيا كلها. بس شو لك؟ ولك بس شو؟ ولك أنت عم تخالف أوامر رب العالمين، ولك رب العالمين هاد. يا بي بدك تسمعني ولا لا؟